هاي اسمها واقعية. هلا الواقعية إنه ما ترجع؟ اي نعم واقعية. بعدين عدم المؤاخذة، يعني لو بدها ترجع كانت رجعت من زمان. بس هذا مو معناته انه نفقد الامل، بيضل في شيء اسمه امل ولازم الواحد يتمسك فيه. لك انو امل هاد؟ خلصنا بقى يا اساسا نحن مو شاطرين الا بهالشغلة. شو هالشغلة؟ التعلق بالآمال الكاذبة. هاد بدها ترجع. لك مين بده يرجعها؟ قل لي مين؟ مو ضروري حدا يرجعها، بيجوز، عم اقول بيجوزها ترجع لحالها. بالله؟ لك اخ اخ، نحن العرب شو اتكاليين. ما قلت لك رح ترجع؟ هي رجعت، بس ان شاء الله تقعد مقابلنا. ان شاء الله يا رب. هاي انت عندك رؤية مستقبلية للأشياء.